والله كلمتان قليلتان خفيفتان تزن الواحد منها جبالاً لا يخافن العبد إلا ذنبه. لا تخف من أحد، كل أحد بيد الله. لا تخف من قوي ولا من طاغية ولا من ظالم ولا من عدو، خف من الله وحده. فإذا خفت من الله لم يخفك من أحد غيره. من هاب الله هابه كل شيء، ومن لم يهب الله أهابه الله من كل شيء. لا يخافن العبد إلا ذنبه، ولا يرجون إلا ربه.